نحكي لك انا بالنسبة للمقابله، احنا النقطة هذه راهي خلاتنا، هذه هي النقطة اللي ساعدتنا. انا على بالي وني طلعت 100%، ني طلعت انا ريسيفي trois matchs في بلادي ونخرج deux matchs à l'extérieur. انا بالنسبة للاستقبال، تبارك الله فيهم، مشكورين سكان ولاية قسنطينه، استقبلونا استقبال في المستوى. كما نشكر السيد والي ولاية سكيكدة اللي دار زيارة للاعبين في les vestiaires، هو مشكور، وهذا اول والي يزور اللاعبين في غرف تغيير الملابس، وراه دعم فريق بني ولبان ودعم فريق JSMS، راهم يدعم فيهم باه يطلعوا في زوز. المهم السنة تطلع بني ولبان، la saison prochaine تطلع JSMS. انا بالنسبة من هذا المنبر نقول قلت لك نحييو سكان ولاية قسنطينه. قلت لك انا اول مناصر نهار يلعبوا معنا نهضة بركان، انا اول مناصر، puisque كاينه équipe تاع الشرق راح دخلت في التاريخ وراح تلعب la coupe des coupes. انا le premier، tant que راني président، انا نيجي نسيبورتي ال club هذا، puisque راهو يمثل الشرق ويمثل الدولة الجزائريه، ماهيش محتكره غير في ال centre les coupes. بصح tant que CSC راهو حقق المبتغى تاعو، وصل demi-finale، عنده حظ كبير باه يروح finale، وان شاء الله يحقق la coupe d'Afrique ويجيب la coupe d'Afrique هذه ونفرحوا معاه، puisque بني والبان قسطنطين 40 كيلو، الناس كل تجي. انا ماذا بيا نطلب سكان ولاية قسنطينه الكل، سكان بني والبان ولا سكان ولا الشرق كامل يجي يدعم الفريق هذا، puisque انا على بالي راح يحقق نتيجة ايجابية، وان شاء الله ينيل اللقب هذا تاع la coupe d'Afrique. وشكرا وتبارك الله فيك. شكرا.